يدل عباس. يابا ما تشوفه والله هذا كان فارغ. اصبر شو يصير؟ طيب فاهي. لك بابا ما تشوف خبرني بس. لك عمي دخليهم يلعبون براحتهم. رفعه وجابه ورفعه وشو الشوت هذا؟ باصات شي. هاك. والله حتى لو اعطيها برجلها بتحكي، بس اصبر خلي يلعبون. لك سبع والله على راسي. على راسي ايش؟ بيبيتي تلعب احسن من هذا الباص. يا معود. لوك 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 لوك. يا يابا. باع الفهاوه يا الله. لك عمي ايش تريد يسوي له؟ يابا شنو السالفة؟ طابق قباله تفوت من جوا شنو؟ نزل ابعده شنو هالرخاوه؟ 10 يا احمد، اعطيه لاحمد. يلا روح حمود. يلا يا معود. جول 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 جول. ايدك الله يا بطل. والله احمد ياسين خطر ينزل بمكانه هسه جول 10 جولان ومغمض. هاك دوختنا انزل نلعب مكان. لك انا محمودي وجه فينا سوا. هلا هلا بابا صار. تعال يا معود تعال.